انت اللي عندك مشروع باغيين تكملوا قرايتكم في فرنسا، انا متاكدة ان تتوضع على راسك واحد السؤال مهم: واش عندي شي حظ في هذا المشروع؟ واش ممكن نتقبل؟ وها انا تقبلت، واش غيعطوني الفيزا؟ هذا سؤال مهم وخصنا ولا بد نلقاو له الجواب. عرفتوا علاش؟ لان هذا المشروع هو مكلف منذ البدايه. donc الا عرفتي الجواب على هذا السؤال، هذا الشيء غيساعدك، اما غتزيد القدام ولا اما غتشوف autre chose. وهذا هو الموضوع ديال la vidéo ديالنا. كاينين اربعة العناصر اللي غادي يحددوا الموقف ديالك. اول عنصر mes amis هما النقط ديالك، هما النتائج ديالك، هو المستوى الدراسي ديالك. انت اللي في ال lycée غادي يعتمدوا على ال bulletin ديال tronc commun، première année bac وال régional، وانت اللي في supérieur، bien sûr les relevés de notes ديالك، واش كاينين شي نقاط، واش كاينين des mentions. انا ما تنقولكش دائما ال bulletin ديالك خص يكون فيه 18 و 19، ممكن تكون 12، 13، 14. اللي مهم هما جوج الحوايج: اولا النقط ديالك تكون هي غدا وهي طالعه، هذه الاولى. ثانيا النقط ديالك في بعض المواد خصها تلائم مع داك التخصص اللي طالب. مثلا انت باغي دير médecine، شحال هما النقط اللي عندك في ال SVT؟ راه خصنا ولا بد نراعيو لهذه المسالة فاش نكونوا تنديروا الاختيارات ديالنا. donc النقط حاجة مهمه. alors دابا في هذا العنصر الاول، شحال غتعطي راسك من درجه ما بين 0 و10؟ صافي قيدتي؟ يلا ندوزو للعنصر الثاني. العنصر الثاني mes amis مهم بزاف، هو اللغه، هو المستوى ديالك في اللغة الفرنسيه. ركز معايا، هذا المستوى راه ما تيحددوش النقطة اللي جبتي مثلا في ال régional ولا النقطة اللي تتجيب في les bulletins. اللي تيحدد المستوى ديالك وتيقولنا واش انت قاد تكمل قرايتك في فرنسا ولا لا هي شهادة اللغه. eh oui، كل واحد باغي يمشي يكمل قرايته في فرنسا خصو ولا بد يدير شهادة اللغه. لاحظ معايا، شتي حتى الا كنتي انت مثلا عندك الجنسية فرنسية ولكن عندك un bac marocain، تتقرا في le système marocain، خاصك ولا بد شهادة اللغه. وماشي هي شهادة اللغه، خاصك ولا بد un niveau minimum، واحد المستوى، اقل مستوى اللي يمكن يكون عندك هو le niveau B2. راه الاغلبية المؤسسات تي exiger يو le niveau B2. راه بزاف اللي تيقول لك لا مدام راه B1 هي بعض المرات قليل بزاف. انت غتمشي مع الاغلبيه، le niveau B2. وخصك تعرف ان في بعض التخصصات وفي بعض الكليات تي exiger يو le niveau C1 و le niveau C2. نعطيكم exemple، pour faire médecine راه خصك ال niveau ديالك C1 و C2 على حسب الكليات. كذلك الا بغيتي تمشي تقرا في كليات اللي تيكونوا cotées، اللي تيكونوا bien classées، eh oui effectivement راه كاين واحد le classement ديال les universités en France، مثلا ديال باريس، راه تيطلبوا le niveau عالي في اللغه. donc انت عندك داك ستيلو والورقة ديالك. دابا هاد المستوى اللغة فين راك فيه ما بين 0 و10؟ ولكن ما تخافش، حتى دابا الا كان عندك مستوى هابط، الا كنتي عارف راسك انك غادي تبذل مجهود وانك غتجيب le niveau B2، ماشي مشكل، انت ادرى براسك. donc المهم انا بغيت هي تعطيني داك le score ديالك ما بين 0 و10. OK، ندوزو العنصر الثالث. العنصر الثالث mes amis هو شكون انت. عاوي شكون انت من غير القرايه؟ خاصك تعرف ان la sélection ما تتبازاش فقط على النقط، non، تتبازا كذلك على انت شكون انت، شنو هما المشاريع اللي درتي jusque-là، شنو هما الانشطة اللي شاركتي فيها، واش عندك شي رياضة تديرها تتزاولها وفين وصلتي فيها، واش عندك شي حوايج في حياتك دايرهم، داير شي chaîne YouTube، داير شي blog، داير شي حاجه، شنو داير في حياتك من غير القرايه. هذا راه مهم بزاف. وراه بعض المرات شتي باش نحسموا ما بين جوج ديال الطلبة راه تنعتمدوا على الانشطة ديالهم، لان هاد الانشطة راه خصك تتكلم عليها فاش غادي دير une lettre de motivation. donc انت شحال هي الدرجة ديالك في هذا العنصر هذا ما بين 0 و10؟ عندك تبدا تبكي. لا لا لا، ما تخافش. المهم ياك درتي شي حاجه، عقل مزيان، راه دار درتي شي حاجة في حياتك من غير القرايه. يلا ندوزو للعنصر الرابع. العنصر الرابع mes amis، وهذا عنصر مهم حتى هو، هي الحالة المادية ديال والديك. eh oui، خصكم تعرفوا ان هذا المشروع كما قلت في الاول هو مكلف، مكلف منذ البدايه. شتي انت ما عارف راسك لا مقبول ولا ما مقبولش، وخصك تحط اولا 1900 درهم ديال Campus France الا كنتي غترشح عبر منصة Études en France. وخصك الفلوس ديال الشهاده، والاغلبيه تيدوزو ال TCF، وال TCF تيساوي 1800 درهم. الا درتي 1900 زائد 1800 شحال تتعطيك؟ 3700 درهم. OK، 3700 درهم mes amis. باقي انت ما درتي في الطاجين ما يتحرق، باقي ما عارف راسك كاع واش مقبول ولا ما مقبولش. ها انت تقبلتي وغادي غتوجد الفيزا، باقي ما عارفش راسك واش غيعطيوك الفيزا ولا لا. خاصك تبلوكي في البنكه 8 المليون ونص. OK، donc هاد المشروع راه هو مكلف. انا دابا تنتكلم لكم على اللي باين، عاد زيد الا كنتي غادي خصك فلوس الطياره، فلوس les frais ديال première installation، خصك فين غتسكن، خصك اش غتاكل، اش غتشرب. donc هادو كلها مصاريف اللي ما غيمكنش غيطيحوا عليك من السما. donc والديك خاص على الاقل يكون عندهم واحد ال minimum. انا ما تنقولكش غيكونوا اغنياء، ولكن الناس راهم متوسطين وعافروا مع وليداتهم وقراوهم، ولكن خص يكون un minimum. ماشي بحال شي وحدين تيقولوا لي مدام عافاك انا بغيت نمشي نكمل قرايتي في فرنسا، شوفي لنا شي مدرسه ولا كليه اللي تعطيو une bourse 100%. هذه بعدا نقولها لكم من دابا، راه ما كاين حتى شي قرايه في فرنسا. في الاول تنقول لك انا باغي عاد غدير une première année ولا deuxième année ولا باغي كاع دير حتى un master وتلقى شي bourse 100%، ما كاينش. اللي يمكن لي نقول لك هي النهار اللي تبغي دير الدكتوراه ممكن غادي تلقى اللي غادي financer لك الدكتوراه ديالك، mais à part ça كلشي خصو الفلوس. OK mes amis، donc انا ماشي تنقول لكم ما تحلمش، يمكن لك تحلم ويمكن لك تمشي تكمل قرايتك في فرنسا، ولكن خاص هاد العناصر يكونوا متوفرين، يكون متوفر ال minimum. donc انت في هاد الحالة المادية ما بين 0 و10 فين تتحط راسك؟ OK mes amis، donc mes amis تنتمنى ان كل واحد فيكم دابا عنده اربعة ديال النقط. غادي تقبض دوك اربعة النقط، غتجمعهم وغتقسمهم على اربعة pour avoir une moyenne، وهنا غادي يخرج لك واحد الرقم. الا كان هذاك الرقم من 5 للفوق انا نقول لك نزعم، ولكن الا كان من 5 لتحت حتى هو نقول لك يمكن تزعم، ولكن attention على حسب العناصر اللي عندك فيهم النقاط هابطه. غادي نفسر لك. مثلا غتقول لي الحالة المادية منعدمه، غادي نقول لك oublie، d'accord. غادي تقول لي le français عندي متوسط، مستعد تخدم، مستعد توجد ال TCF ديالك، مستعد تجيب واحد le niveau B2. الا كان الجواب ديالك اه، انا نقول لك vas-y. غتقول لي انا شي داك الانشطة وداك الشيء ما عندي فيهم حتى حاجه. عندك نقيطات، عندك الحالة الماديه، عندك le français، هذوك الانشطة غنديروا لهم شي طريقه. alors باش نساعدكم mes amis، كل واحد فيكم غيحط لي النقطة ديالو في ال commentaire، النقط اللي جاب في ال commentaire في كل عنصر، وانا غنقول لك شنو خصك دير. OK، تنسي الاجوبة ديالكم. الا عندكم شي اسئلة اخرى مرحبا بكم. دائما معكم في هذا المشروع ديال انا بغيت نكمل قرايتي في فرنسا، معكم ال coach ديالكم وداد الغراس. bye.